Hello and welcome to a new حكاية video. Today we are reading الثقة بالنفس فلسفة حياة هانئة by Charles excuse me by Charles Biben. So get right into bed, wear your pajamas, get comfortable so I can start reading. انتزعنا العجلتين الصغيرتين هذا الصباح بعد أن ناهزت أعوامها الأربعة. امتطت دراجتها وانطلقت تحت الشمس. يركض والدها إلى جانبها، يضع يدا على ظهرها والأخرى على السرج. تدوس بسرعة متزايدة وقد تشبثت بالمقود. يشجعها والدها: دوسي دون أن تتوقفي، انظري أمامك، ممتاز. ويفلت السرج. تزيد الطفلة من سرعتها، إنها متوازنة وتقود الدراجة من دون مساعدة والدها. حين تنتبه لذلك تصرخ فرحا وتندفع بأقصى سرعتها. تشعر إنها حرة وخفيفة، إنها واثقة. لكن بماذا هي واثقة بالضبط؟ بقدراتها أم بوالدها أم بهذه اللحظة العائلية السعيدة؟ نتوقع أن الثقة بالنفس تندرج ضمن كيمياء معينة، إنها نتاج تضافر عوامل عديدة، وثمة طرق متنوعة تفضي إليها، لكننا حين نكتسبها فإنها تتلبس كل واحد منا بالطريقة ذاتها. لا توجد إلا ثقة واحدة بالنفس، لكن هناك طرق عديدة للوصول إليها. مادونا هي شخصية استعراضية، فنانة استطاعت أن تعيد اكتشاف ذاتها طيلة حياتها، مع أنها كانت طفلة خجولة. عانت من فقدان أمها في 5 من عمرها. من أين استمدت القوة لتفرض نفسها؟ وباتريك إدلينغر هو أحد رواد التسلق الحر. حين كان يتسلق وحده كانت حركاته انسيابية، ويبدو أنه يرقص فوق الفراغ. كان ينتقل من مقبض إلى آخر برشاقة فائقة دون أن يرتجف. ما هو سره؟ حين يهبط الطيار ليلا فوق حاملة طائرات يكون شبه أعمى وهو بسرعة 250 كيلومترا بالساعة على مدرج في غاية القصر. كيف يتصرف حتى لا يشعر بالخوف؟ وفي وسط ازدحام مروري وفوضى سببها حادث، يجب على طبيب الإسعاف أن يميز على الفور الجرحى والجراح الذين يحتاجون للعلاج أولا. ماذا يفعل حتى لا يخطئ؟ والموسيقيون الذين يرتجلون أمام حشود ضخمة، ولاعبو التنس الذين لا يرف لهم جفن أثناء ضرب كرات المباراة، والطلاب الذين يتفجر إبداعهم يوم الامتحان، وجميع هؤلاء الرجال والنساء الذين يتجرؤون على اتباع أهوائهم ويتحكمون بشؤون حياتهم. من أين يستمدون ثقتهم بأنفسهم؟ وبماذا يتشابهون؟ هذه الفتاة الصغيرة فوق دراجتها قد ترشدنا. تستمد ثقتها من 3 مصادر. أولا، من والدها، لم تنطلق وحدها إنما معه، وبفضله ثقتها بنفسها هي ثقة بالآخر. ثم من قدراتها، دمجت نصائح والدها في طريقة التدويس والإمساك بالمقود. اكتسبت مهارة لولاها لما كان شيئا ممكنا. الثقة بالنفس هي ثقة بالقدرات والإمكانات. لكن ثمة شيء إضافي.
الفرح الذي يغمرها حين تزيد من سرعتها يتجاوز مجرد الرضا عن معرفة ركوب الدراجة. إنه فرح أشمل وأعمق، فرح يتردد صداه كأنه شكر للحياة. الثقة بالنفس هي ثقة بالحياة. سنعثر دوما بدرجات متفاوتة وتحت أشكال مختلفة على هذه المحفزات الثلاثة للثقة بالنفس: الثقة بالآخر، الثقة بالقدرات والإمكانات، والثقة بالحياة. ولعل كل شيء يبدأ من هنا. على كل حال، يجب الانطلاق من براءة الطفل وإيلاء الثقة حتى دون أن نعرف كيف. كتب كريستيان بوبان بشكل جميل: الثقة هي القدرة الطفولية على التوجه نحو ما لا نعرفه كأننا نتعرف عليه. ندرك المخاطر والأخطار التي لم نكن ندركها ونحن أطفال على دراجاتنا. حين انطلقنا لأول مرة نشعر بالقلق لأن ذهننا صاف، لكن يجب ألا يثلم هذا الصفاء جرأتنا وقدرتنا على الانطلاق. الثقة بالنفس هي أن نحافظ على قلب طفل وروح طفل في ذهن شخص بالغ. هذا العصر يضطرنا إلى ذلك. في المجتمعات التقليدية كان لدى كل شخص مكانه، ولم تكن ثمة حاجة للثقة بالنفس ما دامت الولادة تقرر كل شيء، وما دام لا يوجد شيء للتغلب عليه، وعلى العكس من ذلك تجعلنا الحداثة كائنات حرة ومسؤولة عن مصيرنا. وعلى عاتقنا يقع من الآن فصاعدا عبء تنفيذ مشاريعنا وتأكيد قيمتنا وبناء سعادتنا. على كاهلنا يقع عبء ابتكار حياتنا. هذا يتطلب أن نتملك الثقة بالنفس. مع ذلك لم يكن الأمر معقدا إلى هذا الحد قط. لم يكن امتلاك الثقة بالنفس بمثل هذه الأهمية قط، ولم يكن بناء هذه الثقة بمثل هذه الصعوبة قط. كان من شأن إصلاح محرك سيارة أو صنع سلم أن يشفي قلبا كثيرا. كان من شأن إطعام العائلة بالخضار فقط من البستان أن يثلج قلب رجل. أما قضاء الأيام في الاجتماعات أو الرد على رسائل البريد الإلكتروني فليس له هذه الفضيلة. فقدنا التواصل الأولي مع الأشياء. أصبحت أنظمتنا الإنتاجية من التطور بحيث لم نعد نعرف ما نفعله. نحترم الإجراءات أي البروسيس، لكن يصعب علينا أن نقول ما هي مهنتنا. وفي حياتنا الفائقة الترابط لكن البعيدة جدا عن الفعل الأولي، نفتقر إلى فرص ملموسة للعثور على الثقة. علينا أن نجد الركيزة الأساسية التي نبني عليها ثقتنا. مسيرة مادونا وباتريك إدلينغر وجورج ساند وجون لينون وسيرينا ويليامز أو غيرهم ستوضح لنا. لا يولد المرء واثقا بنفسه، وإنما يغدو كذلك. الثقة بالنفس هي دوما غزو صبور وصعب، وهي في بعض الأحيان أيضا مناسبة لفرح عميق. حين تبلغ براعتنا أوجها في شكل من أشكال التخلي. لكشف سر هذه الثقة بالنفس سنعود إلى الحكم القديمة وبعض الفلاسفة المعاصرين مثل أمرسون أو نيتشه أو بيرغسون، وبعض المفكرين الذي غالبا ما تطرقوا إلى الموضوع بطريقة غير مباشرة من خلال تفكيرهم بالحرية أو الجرأة أو الفرادة. يحدثوننا عن الثقة.
لذلك سيترتب علينا البحث في مكان آخر. لدى علماء النفس مثل بوريس سيرولينغ أو المحللين النفسيين مثل جاك لاكان، وفي أعمال الباحثين أو علماء التربية، وفي تجارب الرياضيين والطيارين والمقاتلين أو أطباء الإسعاف، وفي كلمات الشعراء أو رؤى الصوفيين العظام. الثقة بالنفس الثقة بالنفس هي قضية مركزية في وجودنا، ولا يمكن حصرها في مجال واحد. وحتى نفهم محفزاتها يجب ألا نسعى لدراستها في مختبر، وإنما مراقبتها في الحياة الواقعية، ومشاهدة ولادتها ونموها، وتبني إيقاعها، وتتبع حركاتها وتردداتها وانحرافاتها، والركض إلى جانبها كأننا نتبع طفلا يوشك أن يسقط، ثم يجد توازنه وينطلق أخيرا. تأتي الثقة بالنفس أولا من الآخرين. قد تنطوي هذه العبارة على مفارقة، وهي ليست كذلك. فالطفل المولود حديثا ضعيف للغاية وتابع، وفي الأشهر الأولى لا يمكنه أن يعيش وحيدا. إنه مجرد استمراره على قيد الحياة هو دليل على أن بشرا آخرين يتولون أمر رعايته. لذلك الثقة بالنفس هي أولا الثقة بهم. الثقة بالنفس هي أولا الثقة بالآخر. ولأننا نولد مبتسرين قبل اكتمال نمونا، فإننا نكون بأمس الحاجة للآخرين. وبحسب علماء الأجنة قد يستغرق نضج خلايا الجنين نحو 20 شهرا، وقد لاحظ أرسطو ذلك فعلا. نحن نولد غير مكتملين، كأن الطبيعة تعطلت ولم تنجز عملها، فألقت بنا في الوجود باكرا أضعف وأشد عوزا من أي حيوان ثدي آخر. نولد دون أن نعرف المشي، وسنستغرق وسطيا عاما حتى ننجح في ذلك، بينما لا يحتاج المهر إلا بضع ساعات أو أحيانا بضع دقائق حتى يبدأ النط. فهل علينا أن نكون واثقين بأنفسنا؟ لذلك نعوض هذا النقص الطبيعي بالثقافة، العائلة والتعاون والتربية. وبفضل فن العلاقات الإنسانية سننجز العمل الذي تركته الطبيعة معلقا، وسنكتسب هذه الثقة التي لم تمنحها الطبيعة لنا. بالتدريج سيكتسب الطفل الثقة بنفسه بفضل هذه الروابط المنسوجة مع الآخرين، والعناية التي لا تغدق عليه، والاهتمام الذي يحظى به، والحب غير المشروط الذي يتلقاه. يشعر الطفل الصغير أن هذا الحب ليس مشروطا بما يقوم به أو ينجح فيه، إنه محبوب لما هو عليه وليس لما يفعله. هذه الركيزة الأصلب للثقة التي سيحوزها فيما بعد في نفسه. الحب والرعاية يمنحان قوة للحياة. لذلك يبدأ غزو الثقة بالنفس من هذا الصراع ضد ما أسماه فرويد بالضيق أو القلق الطفولي. إذا كان المراهق متلهفا لاكتشاف العالم الرحب، وإذا كان البالغ واثقا ونجح في تحقيق مشاريعه، فذلك أول لأن الحظ حالفهما في السنوات الأولى من حياتهما، ووجدا ما يسميه بوريس سيرولينغ التفاعلات المبكرة. هذا الأمان الداخلي الذي يشير علماء النفس إلى أهميته، وخلافا لاحترام الذات الذي يشير إلى تقديرنا لقيمتها. ترتبط الثقة بالنفس بعلاقاتنا بالفعل، وقدرتنا على المضي فيه رغم الشكوك، مجازفين بأنفسنا في عالم معقد.
وحتى نجد هذه الشجاعة في المغامرة خارجا، نحتاج إلى أمان داخلي. في نصه الرائع عن مرحلة المرآة، يصف جاك لاكان اللحظات الأولى لوعي الذات عند الطفل. في عمر بضعة أشهر، بين 6 أشهر و18 شهرا وسطيا، يتعرف فعلا على نفسه في المرآة. ولكن ما يحدث بالضبط في المرة الأولى؟ يكون الطفل في أحضان راشد يعرضه أمام المرآة، ولا يكاد يعتقد أنه تعرف على نفسه فيها، حتى يلتفت نحو الراشد ويوجه إليه بناظريه هذا السؤال: أهذا أنا؟ أهذا أنا فعلا؟ فيجيبه الراشد بابتسامة أو نظرة أو ببضع كلمات يطمئنه: أجل، هذا أنت فعلا. إن الآثار الفلسفية المترتبة على هذه المرة الأولى هائلة. بين الأنا الذاتية والأنا الواقعية، الآخر موجود منذ البداية، ولا أعي ذاتي إلا من خلال الآخر. لا يثق الطفل بما يراه في المرآة إلا لأنه يثق بالآخر. يبحث في أعين الآخرين عن هذا الأمان الداخلي، وفي أعين الآخرين يبحث عن نفسه. Okay, I'm getting sleepy myself. I hope you enjoyed that. Don't forget to like and subscribe, and I'll see you in the next video. Have a good night.